المحافظ خابر الجامعات اللي بالديوانيه شو يقولون؟ يقولون معودين ومروتكم في ظل الاعتصام وفصل الطلاب انقلوهم وقفوا حماية بالباب خلي يشتتوهم ودفعوا فلوس. فاحنا شو نقول له؟ هسه وصلت الرسالة يشهد العباس واستاذ بالجامعة قال لي ارحل ارحل يا جبان بالشعب لا تستهان، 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 ارحل ارحل يا جبان بالشعب لا تستهان. هسه اخوان خلي نطهر هاي الانفاس بقراءة سورة الفاتحة لارواح الشهداء، كل شهداء المظاهرات، خلينا نطهر هذه الحناجر بذكر سورة الفاتحة على ارواحهم الشريفة، تسبقهم الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى الاصوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق، كلا كلا للاحزاب، كلا كلا للاحزاب، نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق، تعال لنا على الشارع، تعال، كلا كلا للاحزاب، تعال لنا للعراق، نعم نعم للعراق، كلا كلا للاحزاب، كلا كلا للاحزاب، نعم نعم للعراق. وين قحطان؟ ما موجود اكيد، جبان.